حقيقية بالمعنى الصحيح يعني. وأنا اكتشفت شيء، يعني هو هذا كان ملعوب في مكتب التضليل التابع لمكتب الإعلام الجماهيري في طرابلس، كان هم اللي بتوا في بعض الأخبار هل الكاذبة. هو هذا اسمه نعم. مكتب التضليل؟ لا، هو ما عندهاش اسم واحد، احنا سميناه مكتب تضليل لأنه هو وظيفته إنه يضلل وسائل الإعلام العربية زي الجزيرة والعربية من خلال شهود العيان. يعني زي خليني مثلا نوقفك هنا لأن معنا مكالمة. نعم. أهلا وسهلا بالأستاذ عبيد الله من الخمس. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك أخت شهداء؟ أهلا وسهلا بكم أهل الخمس اليوم. كويس إن شاء الله. والله إن الحمد لله رب العالمين حصلتك، والله لي أيام ولي أسابيع نتصل بكم وما حصلتكش. سامحنا معلش. نبي ما نعطلش عليكم، ما نعطلش على نفسي، نعطي بيان على السريع على الخمس معلش. تفضل. طبعا نحن شباب الخمس بايعين المجلس الانتقالي مجلس شرعيا، ومع شباب انتفاضة 17 فبراير من أول يوم في هذه الانتقالة، هذه انتفاضة. هذه الانتفاضة قد دمرنا كل المثبات الثورية وحرقنا كل الأماكن الخاصة للقذافي، مع حرق الأمن الداخلي وغيرهما من الأمن الخاص بالقذافي، ورفعنا العلم الاستقلال على مجمع الإداري وغيرهما من الأماكن الأخرى. ثم بعد ذلك أتوا جماعة الثورية، اللجان الثورية بالسلاح والمال، وغرروا بها القلوب الضعيفة والعقول الصغيرة. ثم بدأت الاعتقالات من كتائب القذافي بمساعدة اللجان الثورية، وبعد ذلك دخل الرعب في الأمهات والآباء وفي الناس جميعا. ونبي نقول نوصل رسالة للجان الثورية ونوصل رسالة لأمهاتنا والآبائنا لكلهم في الخمس واللي في الأماكن الغير محررة. نبي نقول هذا مصير الشباب وهذا مصيرنا يا أمهات الخمس، يا أمهات البلدان غير محررة. ماذا عملتم لليبيا؟ هل عملتم مثل أمهات مصراتة؟ هل عملتم مثل أمهات مغازي والجبل الغربي وجميع المناطق المحررة؟ فنبوا احنا نقولوا لامهاتنا ونقول كل الناس لماذا لم توقفوا معنا زي ما وقفوا امهات مصراتة وامهات كل الناس اللي محررة. ومشكلة على هذا البرنامج، واحنا والله كنا معكم وكنا مع هذه الانتفاضة من اول يوم، ولكن الله غالب كانت ضغوطات علينا من امن كلها، لكن الشعب اكثر الناس النظيفة كلها مع هذا الشباب. إن شاء الله يا أستاذ عبيد الله من الخمس، ربي ينصركم وربي يعطي أمهاتكم الصبر. وطبعا مش سهلة تضحية بالأبناء، بس هذا في سبيل الوطن. نساء ليبيا كلها ضحت وأعطت أولادها لهذا الوطن، وإن شاء الله بإذن الله نساء الخمس حيكونن في هذا الإطار حتى هم إن شاء الله بإذن الله. إن شاء الله ربي يعطيكم القوة والعزم. نأخذ فاصل ونرجع معكم مرة ثانية. شكرا.